واحد السلام عليكم، رمضان مبارك كريم. ايوا قرب المغرب وجيت جلست في هاد البلاكة الطوبيس وقلت نعاود لحبابي وصحابي شي نكيتات. قال لك اسيدي واحد خينا صون عليه واحد في التليفون تيهضر معاه، الو الشريف، قال لي الو، قال لي حنا راه العصابة، حنا اللي خطفنا لك المراة ديالك. قال لي دابا شنو الحل، كيفاش دابا نديرو؟ وقال لي شوف، لا بغيتي مرتك غادي تصيفط لينا واحد 60 مليون. قال لي بشكون اللي عرفني انا بان مرتي نيت هي اللي عندكم؟ قال لي شوف، الا بغيتي غادي نقطع ليها واحد طرف من ودنيها واللي نصيفطو لك. لا، قال لي ولا شكون اللي قال لي انا ودنيها ولا ما ودناش؟ قال لي سيدي كي بغيتي تطيق. قال لي قطع ليها راسها وصيفطوا لي نشوف واش هي نيت ولا ماشي هي. والمهم قبل ما نكملوا هاد النكيتات، ما تنساوش جالسين جالسين ديو الاجر في هاد رمضان، شوية تاع الذكر، شوية القران، ودير واحد الورد تاع القران، والله يكمل بخير، عواشركم مبروكه. قال لك سيدي واحد المراة جات عند راجلها، قالت ليه السي سعيد، قال لها نعم مالكي؟ قالت له واش خبارك بان واحد الوقيته تيجيني راسي بحال انا حمقى؟ قال لها علاش مالكي؟ وقالت ليه تصور شديت، قالت ليه الصابون وانا نخشيه في الثلاجة. قال لا لا لا، قال لها راه تا انا. قالت ليه مالك انت وليتي تحماق؟ قال لها لا، تا انا راه عرفتك بانك كي حمقى. المهم قبل ما نكملوا النكيتات، ما تنساوش خوكم بالاشتراك وال like والبارطاجيو لينا هادشي، وعواشركم مبروكه والله يحفظكم ليا. قال لك اسيدي واحد خينا تلف ليه التليفون، هو مسكين داك شوية شوية مزنزن، شوية مسكين زايدة عنده الساعة. هو مشى عند البوليس وكذا، وشد واحد البوليسي، قال لي شوف، بلا ما تقلق، بلا ما تنيرفا، راه والله واخا يكون تحت الارض غنجبدوه نجبدوه. قال لي الله يرحم لك الوالدين الشاف، بارك الله فيك. ايوا السيد خرج قرب للدار ويلقى شي هذوك الناس تيحفروا، تيدوزوا الخيط، تيحفروا في الارض وكذا كذا. هو يطلع عليهم ويقول لهم الله يرحم لكم الوالدين، الا ما جبدوه لي انا مزوق فيكم، راه هو قال ليه سامسونج راه كاين قال ليه في البيض، الله يرحم لكم الوالدين. تيسحب لهم بوليس. ايوا تنتمنى يعجبوكم هاد النكيتات، تنتمنى يعجبوكم بزايد. وتنتوما اللي عنده شي نكيته بغا يشاركها معايا صيفطوها ليا وكتبوا لي في التعاليق اش من النكيتات اللي عجبوكم، ونحاولوا ما امكن نخلقوا واحد الجو ان شاء الله في هذا رمضان ديال الضحك وديال الفكاهة. مرحبا بكم في قناة ابو ايمن نبيل، شكرا لكم ومرحبا بكم.